شوفوا لي صحاباتي هاد ال sablé au chocolat، sablé au chocolat simple et sans décoration، كيما بغاته الزبونه تاعي، بغاته صابلي كيما تاع بكري، ما فيهش كاع الزواق من فوقه. وقبل ما ندخلوا في هاد la vidéo، نتمنى تعاونوني ب j'aime و commentaire شباب كيما نتوما باش تكبر الصفحة ونستفادوا من بعضنا البعض ان شاء الله. هنا حكمت bol، درت فيه 500 غرام تاع دهان، هذيك la boîte تاع الدهان عمرتها sucre glace نفس الكميه، تقدروا ديروا حتى 1.5 كيما هكا تاع sucre glace، بصح حنا مين غادي نديروها بالشوكولا نقصنا السكر. هنايا زدت كاس الا ربع تاع زيت la vanille، والبيض درت 4 complets، كانت عندي كمشه تاع كاوكاو زدتها، ونديروهم في ال pétrin يطلعوا bien، parce que علاه؟ كي يكون فيها الدهان والزيت خاصهم يطلعوا غاية باش الزيت ما يخرجلناش كي نكونوا نطيبوا فيها. هنا نطلعوها غاية. هنا بعد ما طلعت قسمتها باش النص نديره vanille والنص نديره شوكولا. المقطع اللي صورت فيه مين زدت الكاكاو وزدت هذاك l'extrait تاع الشوكولا راح لي، وانا حاسبه روحي راني نصور. هنا راني نقسم، وحده نخليها كيما راهي بيضة والاخرى ندير فيها l'extrait والكاكاو. هاد la pâte sablée شابه بنينه، دوب في الفم، وزيد على ذلك تقطع كمية كبيره. هنا راني نوري لكم في l'extrait بلي زدت l'extrait والكاكاو، المقطع راح لي. هنا la pâte هاي اللي راهي واجده، نخلوها تريح. الا درتيها الصباح تخدمي بها عشيه، ولا درتيها في الليل تخدمي بها الغدوه الصباح، تريح، كل ما تريح مليحه. هنا طبعتها ودرتها في les plats. ال vanille درت لها هذا الشكل، والشوكولا درتها على شكل قلوب. دوك نوري لكم ال moule تاع هذا، ها voilà، ودوك نوريها لكم واجدة صحاباتي. هنا ها ولا التزيين درتها لها كيما تاع ال mille-feuille بال chocolat blanc، والقلوب au chocolat درت له تاني خطوطه غير بالشوكولا والورق الذهبي. وهذه هي صحاباتي، ونتمنى ديروا لي j'aime و commentaire، وبصحتكم حبيباتي.